ارواح نطلع لك ال moral خويا. C'est vrai خسرنا كاس العرب، بصح ربحنا joueur، صدقوني يا خوتي غير défenseur في عمر 26 سنه، هذايا يطبع لك 4 سنين في l'équipe nationale المنتخب الوطني الجزائري الاول. Bon، باينة بلي مش حيلعب Coupe d'Afrique الاولى، بصح ها ال Coupe d'Afrique الجاية يلعبها ان شاء الله، يكمل فيها، parce que بالحرارة هذيك هي اللي تجيب لك الالقاب وهذيك هي اللي تجيب لك les matchs. Bien sûr يكونوا معه واحد اخرين يحاربوا، parce que يحارب وحده، هاي كانت ال résultat، حارب وحده في الماتش تاع اليوم، défenda دارهم كاع، يطلع كان من ذاك يحب يطلع بها ينحيها له بنزيه. خوتي، عبادة من أفضل اللاعبين ولا إن لم يكن أفضلهم في البطولة، رغم أنه خرج بكري في الربع نهائي. أفضل مدافع باختصار، بشهادة الجميع وبشهادة معظم المعلقين اللي علقوا على مباريات المنتخب الوطني الجزائري، parce que شافوا الإمكانيات تاعو. L'essentiel خسرنا بطولة وربحنا لاعب، هذه هي. طلع الفيديو طلع. والناس اللي راح تقول لي est-ce que راح يعيط له بيتكوفيتش ولا ما يعيطلوش، ما راحش يعيط له، parce que بيتكوفيتش ما كتبش اسم عباده في القائمة الموسعه، parce que les joueurs اللي ما يكونوش في القائمة الموسعه ما كاش كيفاش يكونوا في القائمة النهائيه. نقطة الى السطر. طلع الفيديو طلع. والعالمية hard luck للمنتخب الجزائري، ونخلفوها إن شاء الله في كأس أمم إفريقيا المغرب 2025 اللي راح تنطلق بعد 9 أيام. سلام.